لما بيجي لنا مريض محتاج زرع عدسه لاي سبب، سواء عنده ميه بيضاء او كان عنده قصر نظر شديد ومحتاج زرع عدسات، فتقول له انت محتاج زرع عدسه، يقول لك يا دكتور انا سمعت كتير عن موضوع العدسات ده، وسمعت يجي 7 8 10 انواع كتير ومش عارف اختار، محتار هل هو الفرق بينهم بيبقى في التكلفه بس والسعر بس، ولا في فرق فعلا في القيمه اللي بتديها لي العدسه. فاحنا النهارده عايزين نقول ان العدسات الفروقات بينها مش بس فروقات منشأ مصنوعه فين، او فرق ان دي تكلفتها عاليه او الماده المصنوعه منها. العدسات دلوقتي مش بس هدفها ان انا اديك قوه نظر كويسه، انت نظرك ضعيف فيبقى نظرك قوي، لا انا عايز اديك كمان جوده كويسه. نفس فكره مثلا الكاميرات بتاعه الموبايل، احنا كل سنه ليه الشركات بتطور في الكاميرا؟ ما احنا كنا شايفين كويس، ممكن ما ناخدش بالنا ان في احسن غير لما نشوف الاحسن. هي نفس الفكره، العدسات بتلعب او الشركات بتلعب دايما على فكره ان هي تحسن لك جوده رؤيتك، فكل ما بتبقى العدسه اغلى ومن ماتيريال كويس او ماده خام كويسه تقدر انت تشوف احسن. ده يبان في ايه؟ في الريزوليوشن، في الالوان، فروق بين الالوان بتعرف تحدد الفروق البسيطه، في ان انت لما تشوف بالليل تبقى شايف كويس. الشركات هنا بتلعب على الهاي ديفينيشن او الرؤيه عاليه الجوده. الفروقات دايما بتكون في الجوده، مش مجرد فروقات ماديه فقط.